غرفة. يكنس. يكنس غرفة الجلوس. غرفة النوم. يكنس غرفة النوم. ملابس. يغسل. يغسل الملابس. الأطباق. يغسل الأطباق. يكوي. يكوي الملابس. تلفاز. يشاهد. يشاهد التلفاز. حافلة. يذهب. يذهب بالحافلة. يقرأ. يقرأ القرآن. ينظف. ينظف غرفة الجلوس. هذا يوم العطلة. هذا يوم العمل. ماذا ستفعل يا طه؟ سأكنس غرفة الجلوس. ماذا ستفعلين يا فاطمة؟ سأكنس غرفة النوم وأنظفها. وماذا ستفعل يا أحمد؟ سأغسل الملابس ثم أشاهد التلفاز. وماذا ستفعلين يا لطيفة؟ سأكوي الملابس. وأنت ماذا ستفعلين يا أسماء؟ أريد أن أذهب إلى صديقتي عائشة. لا بأس. كيف ستذهبين إليها؟ سأذهب بالحافلة. حسناً، في أمان الله. وأنا سأغسل الأطباق. وأنا سأقرأ القرآن.